هاي يا حلوين، رجعت لكم بعد غياب طويل. قبل ما ابدا الفيديو حابه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين بمناسبه رمضان. وفيديو النهارده هيكون عباره عن لماذا الصلاه اولا. قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا بينا نبدا. الصلاه اول ما يحاسب عليها العبد يوم القيامه. الصلاه على وقتها احب الاعمال الى الله. الصلاه نور للعبد. الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة راحة من هموم الدنيا. الصلاة يمحى بها الله الخطايا. الصلاة وصى بها الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام قبل انتقاله إلى الرفيق الأعلى. الصلاة من تركها فقد كفر، ودي حاجة مهمة جدا لازم ناخد بالنا منها. الصلاة على المؤمنين تكسبك حسنات، يعني لما تقولي اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات هتكسبي حسنات، وربنا يغفر لك ذنوبك حتى لو كانت مثل زبد البحر. الصلاة مناجاة بين العبد وربه. اخر حاجة معانا في فيديو النهاردة، الصلاة ان صلحت صلح سائر العمل، وان فسدت فسد سائر العمل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت لو صلاتك صح ومنتظمة عليها عملك كله هيبقى صالح وفي بركة. ولو انت مش مصليها صح او مش منتظمة عليها عملك كله هيبقى مش كويس، يعني فاسد. وربنا مش هيبارك لك في عملك. وبس كده يكون فيديو النهارده خلص. اتمنى يكون عجبكم وحبيتوه واستفدتوا منه. ولو عجبكم متنسوش تعملوا لايك واشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وبس، مع السلامه، بحبكم.